الصورة اللي قدامك دي متاخدة من فيديو متصور بكاميرا مراقبة في منطقة بني مزار في المنيا، وبيظهر فيها عربية تين شوكي وفي حواليها كذا واحد واقفين، وفجأة بيقوم البياع اللي واقف على العربية ماسك السكينة اللي بيقشر بيها التين وبيوجهها مرتين لواحد من اللي واقفين جنبه في منطقة البطن والصدر. والكلام ده حصل يوم الثلاث الموافق 12/8/2025. وللأسف المشهد المرعب ده انتهى بإن المجني عليه لفظ أنفاسه الأخيرة واتنقل للمشرحة، والجاني الناس مسكوه وسلموه للشرطة واعترف بكل حاجة. طيب هو ليه عمل كده؟ هتعرف دلوقتي، بس تعالى اوريك مشهد تاني. في ناس واقفين قدام سوبر ماركت كبير في منطقة المهندسين في محافظة الجيزة، سمعوا صوت صراخ قوي جدا طالع من جوه، ولما جريوا ناحية الصوت اتفاجئوا بواحد طالع من جوه وايده كلها متغطية احمر، وكان ماسك مطوة او سكينة وعمال يشتم في واحد موجود جوه. والكلام ده حصل يوم الثلاث الموافق 5/8/2025. ولما الناس جريت على جوه وقتها لقيوا ولد ما كملش ال15 سنة مرمي على الارض وسط بركة حمراء وما بيتحركش. وطبعا ده نتج عنه حالة هياج شديدة بين الناس اللي مسكوا الجاني وانهالوا عليه وقتها بايديهم لحد ما وصلت الشرطة وقبضت عليه. طيب هو مين برضو الشخص ده وليه عمل كده؟ صلى على النبي وخليك معايا وهتعرف كل ده حالا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حلقة النهاردة هتكون فيها مشهدين زي ما واضح في المقدمة، ويلا بينا نبدأ في المشهد الأول. أحداث المشهد ده بتدور يوم الثلاث الموافق 12/8/2025، ومكان الأحداث هي منطقة بني مزار في محافظة المنيا. أما بالنسبة للشخصية الأولى معانا في المشهد ده فهيكون هو واحد اسمه محمد، ومحمد ده يبقى شاب عنده 28 سنة تقريبا، شغال نقاش ومقيم في مركز بني مزار في المنيا. واللي حصل معاه إن في يوم الواقعة اللي هو 12/8/2025 محمد خرج من بيته وهو معاه 1000 جنيه تقريبا عشان يشتري ملابس أو هدوم جديدة، وزي أغلب الناس كان واخد معاه واحد صاحبه عشان يشوف الهدوم اللي هيشتريها مناسبة عليه ولا لأ. وفعلا نزل من بيته وقابل صاحبه وقتها واتفقوا على المكان اللي هيشتروا منه، وعشان يوصلوا للمكان ده بسرعة وكمان عشان المسافة مش قريبة قوي راحوا موقفين توك توك وركبوه هما الاتنين وطلع بيهم. وفي الطريق للمكان اللي رايحينه عدوا على منطقة في بني مزار اسمها منطقة شرق المحطة، وهنا كانت بداية الأحداث. محمد في الوقت ده شاف عربية تين شوكي من اللي كلنا عارفينها واقفة في الشارع، فقال لصاحبه ايه رأيك نقف نجيب لنا طبق تين ولا حاجة في الجو الحر ده؟ وساعتها صاحبه رد عليه انه مش عايز تين دلوقتي وممكن يجيبوا اي حاجة لما يوصلوا، لكن محمد اصر انه لازم يعزمه على تين دلوقتي. وفعلا طلب وقتها من السواق يقف دقيقة بس ينزل يجيب طبق تين ويرجع. ونزل محمد من التوك توك ونزل وراه صاحبه ووقفوا قدام عربية التين، وكانت دي هي اللحظة الأخيرة في حياة محمد. كاميرات المراقبة وقتها رصدت الواقعة المرعبة اللي قام فيها بياع التين ماسك السكينة اللي بيقشر بيها التين بتاعه، وادى محمد بيها مرة في منطقة البطن ومرة في الصدر، وكمان كان رايح يديه مرة تالتة لولا ان الناس لحقوه وقتها ومسكوه. وقام وقتها الاهالي بالتحفظ على بائع التين ده لحد ما الشرطة وصلت وقبضت عليه منهم. وفي الوقت ده الاهالي كانوا فاهمين ان المجني عليه اللي هو محمد لسه عايش، وانهم لحقوه خلاص واصابته سطحية وهيتعالج وهيبقى كويس. لكن اللي حصل هو ان محمد لفظ انفاسه الاخيرة اول ما وصل المستشفى، وده لان كان عنده اصابة نافذة في منطقة القلب. وطبعا القضية من اللحظة دي خدت منحنى تاني خالص، وبدأت الشرطة في استجواب بائع التين اللي اسمه ميم ميم وعنده 34 سنة بصفته جاني في جريمة مسجلة بكاميرات المراقبة. وفي عدد كبير جدا من شهود العيان شافوها وعندهم أقوال فيها، وبشكل عام كل شهود العيان في القضية دي متفقين على نقط معينة، زي مثلا ان الجاني اللي هو بائع التين كان بيعمل استعراض قوة على محمد عشان كان في عدد من البنات واقفين جنبه، فحب يوريهم بقى هو قد ايه جامد ويفرض عضلاته على اي حد، خصوصا انه دخل قدامهم مع محمد في مشادة كلامية بسبب سعر التين. وفي شاهد عيان كمان قال ان ما كانش في حد يتوقع خالص ان ده يحصل، وان الجريمة كلها حصلت في لحظة ومحدش لحق ياخد باله غير بعد فوات الاوان، وان بائع التين كان بيستعرض قوته واصر انه يخلص على محمد. طيب ماشي، هو ايه برضه بالظبط اللي حصل بعد ما محمد نزل من التوك توك ووقف مع صاحبه قدام عربية التين؟ على حسب كلام اخو محمد اللي قاله الموقع القاهرة 24، اخوه سأل بياع التين وقتها كم سعر الطبق، فرد عليه البياع ان الطبق سعره 40 جنيه. وفي الوقت ده محمد اتفاجئ، المفروض ان سعر التين عندهم في اي مكان التلاتة ب10، فازاي الطبق اللي فيه 10 قطع تقريبا يبقى ب40 جنيه؟ وفعلا قال الكلام ده للبياع وقتها وقام سايبه وماشي. لكن وقتها اول ما محمد اداله ظهره وكان بيركب التوك توك تاني، بياع التين ده تمتم بشوية كلام كده وشتم محمد. وطبعا محمد وقتها حس بالإهانة وراح راجع له، واتطور الموضوع من مشادة كلامية لاشتباك بالإيدين، والاشتباك ده انتهى بإن البياع مسك السكينة بتاعته وادى بيها محمد مرتين، مرة في البطن ومرة في الصدر عند القلب.
وبعد ما محمد اتنقل للمستشفى ولفظ أنفاسه الأخيرة هناك اتنقل للمشرحة تحت تصرف النيابة العامة اللي صرحت بعد كده بدفنه. وكمان أمرت النيابة العامة بحبس المتهم 4 أيام على ذمة التحقيقات لحين تحويله للمحاكمة. وحاليا أهل محمد بيطالبوا بحقه، وأخوه بيقول إنه مش هيعمل ميتم غير لما حقه يرجع. يا ريت لو وصلت لهنا تدعيله في التعليقات بالرحمة وإن حقه يرجع عشان تساهم في نشر قضيته. وتعالى معايا بسرعة نشوف هو ايه موضوع صوت الصراخ اللي كان طالع من سوبر ماركت، وبعدها طلع راجل منه هو ايده مصبوغ احمر وماسك فيها سكينة او مطوة، وايه بالظبط اللي الراجل ده عمله جوه. اهلا بيكم في المشهد الثاني. احداث المشهد ده بتدور يوم الثلاث الموافق 5/8/2025، ومكان الاحداث هي منطقة المهندسين في محافظة الجيزة. والشخصية الاولى والرئيسية معانا في المشهد ده هيكون هو الولد اللي في الصورة واسمه عبد الرحمن. وعبد الرحمن ده يبقى ولد لسه ما تمش ال15 سنة، اصله من هنا لكن شغال مع والده في سوبر ماركت كبير في حي المهندسين محافظة الجيزة. ومعروف عنه انه ولد محبوب من كل اللي يعرفوه ومتفوق جدا في دراسته. والولد كان شغال مع ابوه عشان يساعده هو وامه في مصاريف البيت، وكان هو وابوه بيقفوا في نفس السوبر ماركت في نفس الوردية، وده كان هو اكل عيشهم. ودي كده كانت هي حياة عبد الرحمن لما حصل اللي حصل يوم 5/8/2025. في اليوم ده عبد الرحمن كان شغال مع والده في السوبر ماركت اللي موجود في شارع البطل احمد عبد العزيز زي ما بيعمل كل يوم. لكن اللي ما كانش عادي في اليوم ده ان والد عبد الرحمن بعد ما خلص ورديته غلبه النوم قبل ما يروح سكن العمال ونام في المخزن بتاع السوبر ماركت. والمخزن ده طبعا ملحق بالسوبر ماركت، فيعني هو كان قريب من ابنه. وابنه عبد الرحمن وقتها قعد مع ولاد عمه اللي كانوا في السوبر ماركت بيرتبوا البضاعة. وبعد ما خلصوا اللي بيعملوه جه وقت الاكل بتاعهم وقعد معاهم عبد الرحمن وكان بياكل معاهم. وهنا بقى يدخل معانا الشخصية التانية في القضية. الشخص ده اسمه محمود وعنده 35 سنة تقريبا، شغال كوافرجي حريمي في واحد من محلات الكوافير الموجودة في المنطقة، ويعني شخص نقدر نقول عليه انه معروف شوية هناك. واللي حصل بالظبط ان فجأة كده محمود الكوافرجي دخل السوبر ماركت اللي عبد الرحمن وابوه وعمه وولاد عمه شغالين فيه. لكن زي ما وضحت لك ابوه كان نايم وقتها في مخزن السوبر ماركت، وعبد الرحمن كان قاعد بياكل مع ولاد عمه. وفجأة محمود الكوافرجي دخل السوبر ماركت وبدأ يبص لعبد الرحمن بصات غريبة شوية كأنه يعرفه من زمان. بس طبعا عبد الرحمن ما كانش واخد باله من الموضوع، وعادي يعني ايه يعني لما حد يبص لي. وقام وقتها من على الاكل على اساس انه عميل عادي فعلا، وقرب منه وسأله انت عايز حاجة؟ وما كانش يعرف وقتها اطلاقا اللي بيدور في دماغ محمود الكوافرجي. واللي حصل وقتها ان محمود فضل باصص لعبد الرحمن بصة طويلة وهو عقله شارد وشكله مش مظبوط. وهنا بقى عبد الرحمن بدأ يقلق، لكن محمود وقتها ما ادالوش الفرصة انه يبعد عنه، وراح حاطط ايده على كتفه وقال له تعالى معايا انا عايزك. وخده وقربوا شوية من ناحية التلاجات اللي موجودة بره السوبر ماركت. وفي لحظة وقف عندها الزمن بالنسبة لعبد الرحمن. محمود الكوافرجي طلع أداة حادة كان شايلها معاه في هدومه ونزل بيها كذا مرة على عبد الرحمن في كل حتة منه بطريقة أقل حاجة ممكن تتقال عنها إنها مرعبة. وكمان هو ما اكتفاش بده، ده راح كمان نازل على الولد اللي كان واقع على الأرض وقتها وراح جايب رقبته. وبرغم صرخات عبد الرحمن اللي كانت فعلا قوية، لكن للأسف الموضوع فعلا حصل بشكل لحظي، ومحدش من ولاد عمه اللي شافوا كل ده بيحصل قدامهم في أقل من دقيقة قدر إنه يلحقه. وطبعا ده برغم إنهم جريوا عليه في نفس اللحظة. لكن خلاص الولد كان حصل فيه اللي حصل، ومحمود الكوافرجي حاول يهرب من المكان وطلع يجري. وقدام بقى الصراخ اللي حصل وحالة الفوضى اللي حصلت، والد عبد الرحمن اللي كان نايم في المخزن في حد دخله جوه وقال له الحق ابنك بسرعة. وطبعا الراجل وقتها قام من نومه قلقان وطلع يجري فورا، وشاف وقتها المشهد الكارثي اللي كان عبارة عن ابنه واقع على الأرض ما بيتحركش وغرقان في بركة حمراء. ونتيجة لده الراجل جات له حالة من الصدمة ووقع على الأرض جنبه وهو مغمى عليه. أما بالنسبة للجاني اللي هو محمود الكوافرجي فهو طلع يجري فورا من قدام السوبر ماركت، وكان بيجري على رصيف الشارع وهو بيتمتم بكلام مش مفهوم. ده غير انه كان ماسك في ايده الأداة الحادة اللي ارتكب بيها جريمته، وايديه وهدومه متلطخين باللون الأحمر بسبب اللي عمله في المجني عليه. وده خلى الناس اللي حتى ما حضرتش الجريمة تفهم ان الشخص ده لسه مرتكب جريمة دلوقتي. وحصلت بقى مطاردة ليه من الناس اللي في الشارع لحد ما مسكوه وادوله علقة كان هيخسر فيها حياته. وخلال لحظات كانت الشرطة حضرت وقام الأهالي بتسليمه ليهم، وطبعا تم نقل المجني عليه اللي هو عبد الرحمن للمشرحة. واتحرر وقتها المحضر اللازم وعرض المتهم على الطب الشرعي لبيان تعاطيه المواد المخدرة وقت ارتكاب الجريمة. وبصراحة أنا لحد دلوقتي مش لاقي إعلان واضح عن الدافع ورا ارتكاب الجريمة دي، لكن شهود العيان اللي حضروا الواقعة كلهم بيأكدوا إن الجاني كان شارب مخدرات وعقله كان غايب عنه خالص وقت ما عمل الجريمة. وفي منهم كمان اللي قال إنهم حدفوا عليه حاجات كتير،
لكن ما كانش فيه اي استجابة منه ولا كان حاسس باي حاجة، وده طبعا اكد لهم ان شارب نوع من اسوأ انواع المخدرات. عايزك تبقى عارف كمان ان على حسب كلام والد عبد الرحمن، اول ما والدته عرفت اللي حصل له دخلت العناية المركزة وهي في حالة صعبة جدا، ودلوقتي الجاني محبوس على ذمة التحقيقات لحين تحويله للمحاكمة. وفعلا احنا بقينا في زمن القاتل مش عارف فيه هو ليه قتل، ولا المقتول بقى عارف هو ليه اتقتل. فيا ريت يا جماعة نخلي بالنا، ويا ريت لو وصلت لهنا تدعي لعبد الرحمن في التعليقات بالرحمة ولأهله بالصبر، وما تنساش اللايك بتاعك لو استفدت من حلقة النهاردة وحابب انها توصل لغيرك. كان معاكم اسلام الجندي في سندوتشات رعب، ومع السلامة.